هل تأهل المنتخب اليمني للناشئين لكأس آسيا للناشئين 2027 خاصة بعد خسارة منتخب لاوس من قرقيزستان بثلاثية لهدفين؟ ويعتبر منتخب لاوس أبرز المنافسين للمنتخب اليمني للناشئين. سنتعرف في هذا الفيديو عن كامل التفاصيل وعن أحقية التأهل، أيضا نظام التأهل في الاتحاد الآسيوي، سنتعرف على نظام التأهل وهل ضمن التأهل أم لا. بداية نتمنى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ومشاركة الفيديو ليعرف الجميع أحقية التأهل أم لا قبل مواجهة لاوس. منتخبنا الوطني للناشئين في مباراته الأخيرة أمام منتخب لاوس سيلعب بفرصتي الفوز أو التعادل، كما قلنا فرصتي الفوز أو التعادل في مباراة لاوس الأخيرة، خاصة بعد خسارة منتخب لاوس من قرقيزستان بثلاثية مقابل هدفين في المباراة التي انتهت قبل لحظات من الآن. اليمن بصدارة الترتيب وبفارق 19 هدف، لاوس في المركز الثاني بفارق 12 هدف و9 نقاط، لكن اليمن بالعلامة الكاملة من 4 مواجهات حصد فيها 20 هدف، استقبلت شباكه هدف وحيد. منتخب لاوس 17 هدف واستقبلت شباكه 5 أهداف. بالتوفيق لمنتخبنا الوطني للناشئين، وإن شاء الله تأهل رسميا إلى كأس آسيا للناشئين 2027 في السعودية. مرحبا بكم في ستار ميديا.